السلام عليكم مشاهدي قناة مطبخ وسيمة. في فيديو جديد اليوم ان شاء الله غادي نقدم واحد لاصوب كتجي رائعة بالقرعة الحمراء والعدس وبالكروفات. اذا تبعوا معايا المقادير وطريقة التحضير الى الاخير. فبالنسبة للمقادير غادي نحتاج ربعة ديال القرعة الحمراء اي 250 غرام، غسلناها وحيدنا لها القشور ديالها وقطعناها طريفات. عندي كذلك واحد شوية ديال المعدنوس، غنديرو فقط المعدنوس ما غنديروش القزبر، دونك مغسول ونشفناه. عندنا كذلك واحد مطيشه متوسطه مغسوله غنخليوها بقشورها. عندنا واحد البصله من هذا الحجم من هذا نقيناها. عندنا كذلك جوج خيزويات منقيين ومقطوعين. وعندي 100 غرام ديال الكروفيت خلينا حيدنا له القشور ديالو ابار مع واحد الطريف ديال الحامض. غادي نشوفوا واش غنديروا بهم من بعد. عندي كذلك 3 ديال المعالق كبار ديال العدس، وعندي داك 100 غرام ديال الكروفيت اللي حيدنا له القشور خليناهم ابار. بالنسبه لي زيبيس عندي زيت البلديه، عندي كذلك البزار والملحه، وعندي اطرونس ديال الماء فاش غادي نطيبوا لاصوب ديالنا. دونك نبداو على بركه الله. دونك اول حاجه كنديرو كناخدو داك اطرونس ديالنا ديال الماء كنديروه في واحد الطنجره وكنضيفو عليه داك القشور ديال الكروفات من بعد ما غسلناهم مزيان، كنضيفو معاهم داك الطريف ديال الحامض. فهاد لاصوب كتجي رائعه وبنينه، وخصوصا بالنسبه للناس اللي عندهم فقر الدم، ففيها العدس فيها القرعه الحمراء، فهي جد مفيده بالنسبه للاطفال كذلك. وبالنسبه لعامه بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوا ما يديروا بالقرعه الحمراء والعدس، دونك فهذه طريقه باش نتناولوا بها القرعه الحمراء. دونك كناخذوا الطنجره كنخويو فيها جميع العناصر. دونك كيف ما شفتوا معايا خويت فيها الخيزو، القرعه الحمراء، العدس، المعدنوس، كذلك ديك مطيشه والبصله غنقطعوهم طريفات. فكما قطعتوهم ماشي مشكل لان هادشي كله غيتطحن من بعد. دونك المهم هو انه ما يبقاوش كاملين باش يطيبوا دغيا، لان كيف ما كتعرفوا الخضره ما خصهاش طيب بزاف. دونك فقط غنحسبوا لها واحد 15 دقيقه. مطيشه كذلك غسلناها وحيدنا لها داك الرويس ديالها خليناها بالقشور لان القشور ديالها مفيدين جدا. خليناها كذلك بالزريعه ديالها. فكما سبق ليا وقلت فهاد لاصوب كتجي صحيه ومفيده وكذلك سهله، فهي سهله جدا، وخصوصا حنا على ابواب شهر رمضان الكريم. دونك هاد لاصوب هادي كتجي صحيه وبنينه. دونك ما ترددوش انكم تجربوها. صافي بالنسبه لي زيبيس كيما شفتوا درت معايا درت شويه الملحه، درت البزار، وغادي نضيف واحد 3 ديال المعالق كبار ديال الزيت البلديه. صافي في الاخير غنضيفو داك الكروفات منقي، فما كنحتاجوش بزاف ديال الكروفات، فقط 100 غرام غير باش كنسمو. صافي من بعد ما غلات لينا داك الماء مع داك القشور ديال الكروفات وداك الاربع حامضه، غادي نجيبو الصفايه وغادي نصفيهم وغنخويهم فوق داك العناصر اللي عندنا ديال الخضره. صافي غادي نسدو على الكوكوط وغادي نحسبوا لها من مور ما تصفر غنحسبوا لها 15 دقيقه. اذا من بعد ما كطيب كنطحنوها سوا بهاد الطحان هذا اولا بمولينكس. صافي وكنقدموها على هذا الشكل هذا، كنزينوها بشويه ديال المعدنوس من الفوق، واحد الحبه ديال الكروفات،
وكذلك بشويه ديال الحامض. دونك نتمنى ان لا سوب ديال اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها كذلك. والى عجبكم الفيديو ما تنسوش تابوناو معايا في لاشين، وما تنسوش كذلك تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. اذا مع السلامه والى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم.